الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس استقبلوا، أيها الناس استعدوا لشهر رمضان، فإنه شهر طاعة وعبادة، شهر توبة وإنابة، يتطلب استقباله تنظيم الوقت وتهيئة النفس والاستعداد والإخلاص والعزم والجهاد. وإن من أهم ما يستعان به على استقبال رمضان التوبة من الزلات، والاستغفار من الذنوب والخطيئات، والتخلص من الحقوق والتبعات، والابتعاد عن الشبه والشهوات. فاتقوا الله عباد الله، وبادروا بالتوبة والاستغفار. هلموا إلى الله الرحيم الغفار، هلموا إلى الله الكريم المنان، هلموا إلى الله الرحيم الرحمن. أقلعوا عن الخطايا والمآثم، وأدوا الحقوق والمظالم، وأصلحوا ما فسد بإخلاص وعزائم، فباب التوبة مفتوح، والله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، حتى تطلع الشمس من مغربها. ومن ظن أن ذنبا لا يسعه عفو الله فقد ظن بربه ظن السوء. فأحسنوا الظن بالله وأبشروا، فإن الله تعالى كريم منان، واسع الفضل والإحسان، ذو الجود والفضل والامتنان. أحسنوا الظن بالله وأبشروا، فإن الله تعالى سميع قريب، بصير مجيب، غفور شكور حليم، عفو رؤوف رحيم. أحسنوا الظن بالله وأبشروا، فإن الله تعالى بر تواب، عظيم وهاب، الملك القدوس السلام، مالك الملك ذو الجلال والإكرام. لا يضيع أجر من أحسن عملا، ولا يخيب من رجاه ومن سأله. يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء، لا ينفد ما عنده ولا يفنى. يغفر لمن يشاء ويرحم من يشاء، ويتوب على من أساء، ويتوب على من أساء، ويفرح بتوبة عبده ويقبل عليه. فإذا تقرب منه العبد شبرا تقرب إليه ذراعا. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، ويعلم ما تفعلون، ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله، والكافرون لهم عذاب شديد. فاحذروا عباد الله من الغفلة، فإنها داء عضال ومقت ووبال، تقطع الصلة بين العبد وربه، فلا يشعر بإثمه، ولا يقلع عن وزره، ولا يتوب من ذنبه، فلا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا. تمر به مواسم الخير وفضائل الأوقات، وهو في سبات الغفلة لم ينتبه. يبصر فلا يعتبر، ويوعظ فلا ينزجر، ويذكر فلا يدكر. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال،
ولا تكن من الغافلين. هنيئا لمن أدركه رمضان، هنيئا لمن أدركه رمضان، هنيئا لمن أدركه رمضان فاغتنم فرصته فكان من المقبولين الفائزين. هنيئا لمن أدركه رمضان فصامه إيمانا واحتسابا فدخل الجنة. هنيئا لمن أدركه رمضان فقامه إيمانا واحتسابا فدخل الجنة. هنيئا لمن قام ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر فغفر له ما تقدم من ذنبه. فنسألك ربنا أن تبلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، واكتب لنا فيه الحظ الأوفر ورضاك الأكبر وعفوك ومغفرتك ورحمتك. اللهم اجعلنا فيه من الفائزين، اللهم اجعلنا فيه من الفائزين ومن الصائمين القائمين ومن الأوابين التوابين ومن القانتين المستغفرين. اللهم لا تحرمنا فضله، اللهم لا تحرمنا فضله، وارزقنا فيه الخير كله، واهدنا فيه إلى أسباب الفوز. اللهم اهدنا وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واكلأنا بحفظك ورعايتك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر عبادك الموحدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين وأمنهم في أوطانهم واجمع شملهم ووحد كلمتهم على الحق وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم. اللهم وجنبهم الخلاف والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين بتوفيقك، وأيده بتأييدك، وأعز به دينك، وألبسه ثوب الصحة والعافية يا رب العالمين. اللهم وفقه وولي عهده لما تحب وترضى يا سميع الدعاء. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.